C'est bon. عسلامة، هذه المرة الثانية أنا اللي نجي للكلية نتاع منوبة. مرة قبل في 10 سنين يكون التالي، dire مانيش ياسر صغير، في الباك معناتها 10 سنين التالي. زاد في مظاهرة، comme quoi histoire حاسيلو برشا. حبيت نقول بركة حاجة، أنا بنت بوليس، donc للجماعة اللي هوني أنا نجم نقول على روحي بديعة، اسمي بديعة ونعمل موزيكا. ما نعرفش كان ثم هوني بوليسيه متخبين ولا لا، اما كان عندهم شوية رجوليه ولا شجاعة وعندهم surtout كيف يقولوا مش مسؤوليه، يعرف وفخور بالعمل اللي يعمل فيه، اللي هو في الاصل الصدق في القول والاخلاص في العمل والتفاني في خدمة الشعب. هذاك على شنو عمل القسم يهز يده. حبر فما حد، bien sûr حاسب ثم واحد هز غادي. لا bon، حاجة اخرى زاده حبيت نقول على خاطر رضوان قال لكم تحركوا، خاطر في تونس قلنا فرحان فرحان ولات حاجة خايبه، خاطر النظام يحبك فرحان. زعما النظام يحبكش فرحان، يحبك راضي. فرحان يخافوا منك فرحان، ماذا بيهم راضي ومهبط راسك وحزين. هذاك علاش donc الانسان الحر فرحان. افرحوا بكل شيء، استمتع بوقتك، اعمل جو.